عليكم شباب وحياكم الله. رجعت لكم في فيديو جديد من قناة سجاد حسين. اذا كنت ما مشترك بالقناة اشترك لنا بالقناة، خلينا لايك. شباب مثل ما شفت البارحة طبعا نصبنا الابراج وكملناهن وظل الحمام برا. طبعا الحمام نقلته كله بالليل، نقلته للبرج وقسم الحمر خليتهن بهذا البرج، وكان من عندهن بس اثنين، لكن ظل السطح يعني وسخ تشوفون شباب. وهاي الغراض الخشب شباب. بس ايش راح اسوي؟ طبعا راح ابدا انظف السطح، اشيل هذا الخشب ما اخلي هاي الوساخة كلها اكنسها. وهاي الخشبة شباب عنده راح اخليها للسقف مال الخانات. هسه راح اصور لكم اياه. طبعا صعدت وياي هسه مي وجوص وطاسة. صراحة تقولوا العلم طبعا شباب البرج ما سويناه البارحة، شوفوا الولد ظلن بيه فتحات هم سويناه. حطيت له طبيت من جوا وحطيت له سيم. وشباب هذا الحمام شوفوا قدامكم نقلته، انا اصور لكم اياه من جوا. شباب تلاحظون ذن المرادي يعني بس مجرد نقلت الطيور حتى وين يوقفن هنا لان ما عندهن مكان شباب. وهذا السيم اللي قلت لكم بيه خليته الفتحات. شباب هاي شغلة المرادي مؤقتة، بس مجرد حد ما يصير عندنا فلوس حتى شنو اجيب مرادي كاملة يصير مدة طويلة شباب. ما اريد اجيب خشب قديم وشغلة تعبانة ومو حلوة. راح اسوي كله شغل من جديد من جوا، بس خليه يومين ثلاثة حتى تجينا فلوس نكمل. شباب هسه البرج كملت الفتحات مالاته سديتهن، لكن ظلت التثبيت اخاف يجي هواء يطير السقف او يفلش البرج. فصعدت وياي هسه قلت لكم صعدت ويا جص راح اثبته. قالوا الولد ثبته بجص، صعدت جص وصعدت ماي شباب. راح نسوي لنا هسه خبطه مال جص ونثبت بيه البرج شباب. طبعا قلت لكم نقلت الحمام بهذا البرج، ما شايف حمامنا خلينا نصور لها من جوا. وقالوا للولد هم مات الرتبه شباب. عندي هنا هذا الحمام مالتنا لا يطلع، لاحظون شباب هذا الحمام، خاف المتابعين الجدد ما شايفيه. طبعا شباب عندي ذن فرخات هنا اثنين ادنقلهن، وعندي ذن البيض هماتن ادنقلهن، بس خلي كملن فرخاتن شباب. وهماتن ارتب وضعية البرج، واحتمال جلس اسوي له برج ثالث افلش هذا واسوي له برج ثالث جديد. شلون تصميم ذنج حتى شنو شغلنا كله يطلع زين وجديد وحلو ومرتب شباب. هسه راح انظف هذا المكان حتى شنو ارجع وين اسوي لي طاسة جص واثبت بيها البرج. طبعا تحياتنا للولد قالوا اذكر اسمنا بالفيديو. واحد حلفني قال عليك القرآن اذكر اسمي بالفيديو، قلت له عم صار تدلل والله. طبعا عندنا اول واحد ابو حوراجه الناي رافل من ذي قار، ياسر التميمي تحياتنا لك، ابراهيم الجبوري تحياتنا لك، محترف البوبجي ولد اسمه تحياتنا لك، جاسم البصراوي، ابو شهد، عبود الفقير من الحله، كمال جناي حمر وتور تحياتنا لهم شباب. ومحمد الحلفي، هذا محمد الحلفي خاف يصير يطلع شو اسمه هذا صاحبنا المنشد محمد الحلفي تحياتنا له. كاظم حسن فريد الربع يا شباب ذولا ذكرتهم طبعا كاتبهم بورقه ولد بيهم والله حلفني قال اذكر اسمي، قلت فش لا ارد له طلبه ما ذكرت اسمه بخير وتدلل. طبعا شباب سولفنا لكم بالوضعيه كلها. اذا نظل الاثنين هسه شويه اطببهن هاي طيره وهذا الفحل والله هسه شويه اطببهم شباب. هسه راح ابدا انظف السطح، ما اخلي هاي الوضعيه هيك، انظفها وارتبها. وعند هذا السقف شباب راح اخذه اخليه للخانات هنا أنا شباب، لان عندي هنا أنا شباب عندي تقريبا 4 طيور هيك مازق، يعني تور مازق شباب. اذن اول اثنين شباب شوفوهن حتى يريدني بيضا هسه كل ساعه ونفر نثيته يريدني بيضا راح انقلهن ان شاء الله بدلنا الخانات. لان الخانات راح اخليهن تلاحظون شباب هذن الخانات راح اخليهن بهذا المكان الزايد اللي عندنا حتى نزقق ونطلع من جواهن فرخات شباب. انا هسه ايش راح اسوي؟ راح اسوي لي طاسه مال عماله مال جص واثبت البرج وارجع لكم. لا تروح هاي الطاسه وراح افرغ المي، نسوي لنا خبطه مال جص حتى نثبت بيها البرج شباب. بدي اكمل البرج ما ظل عندنا شي ان شاء الله بيه حتى نقوم نطير نصيد، لان شويه عطلنا هذا البرج، شويه شغل بالبرج عطلنا والله. ان شاء الله كامله اليوم ما ظل عندي شي قليل بيه شباب. طبعا هنا عندنا الطيور راح اطلع من عندها شباب لان الطيور بيها مازق. عندها هاي التاره البصفر زاوجها ذاك التاره الاحمر هم انقلهن. فهسه على ما نثبت البرج شباب راح انقل ذن الخانات اشيل نخليهن هنا بهاي الصفحه واشوفكم شلون راح اطبب الطيور.
طبعا شباب اكو ولد قال لي هنا هذا البرج وذاك البرج، خلي واحد بيسلال وواحد بحلات. طبعا فكرة كلش حلوة، طاني اياها حتى شنو ارض الطرفين. جماعة اكثر الجماعة اللي قالوا لي علقوا لي قالوا لي جيب سلال شوية. السلة بالشتاء ما مريودة السلة، بس بالصيف. بس خلني نسوي هاي الخابطة مالت الجص. طبعا شباب والله العظيم ذن الابراج بيهن شغل يعني تنصيب وشغل كلش هواي. عطلان هن ذن العطلان الابراج، بس شنو طلع شغل كلش حلو، يعني شغل مرتب بدون هوسة. حتى اللي نشوفه، حتى اللي يجيك يشوفك قبل يشترك بالقناة مالتك، شغلة مرتبة. ايش قد تاكل هاي جص. طبعا هذا الجص البارحة جبته من ولد صاحبي، عندهم عمالة يشتغلون، عاونته وقلت له حط له بعلاقة جص. ايش قد تاكل جص هاي شباب، منه ويش كله نطير يعني ما نظلن قاعدين. على ما يتخاون ذني لان ما متخاويات، ذن الغربوية ذني يتخاون حتى نقوم نطير. عرقت ايدي زين ما وقع التليفون. اي والله تاكل ايش كثر حطيت له وبعدها مي. شباب نثبته احسن، راح اخلي له غاجص بالزاوية شباب، وبالزاوية هنا ان شاء الله شباب نشوف لنا فد 20 ارفلي، ونجيب لنا فد 3 طواير تور بسود، لان عندي نقص طواير والله ما حصلت. ان شاء الله اذا تجيني فلوس اجيب حمام احسن من هذا شباب، اجيب لي تور خوات. لان مجرد شوية على ما تصعد القناة وهاي نجيب حمام ويصير عندنا فلوس. ما اخليها هيك الوضعية يعني، ارتبها شوي. مثل ما قلت لكم راح اسوي برجين وعددكم وسوى ذن الابراج الثنين. شوف يا شباب ايش قد حطيت له وبعدها خفيفة الطاسة. هاي طاسة دبل تكفينا وزايد، ما نظل كل ساعة نسوي. ان شاء الله نجيب مرادي جديد يتمدى وحدة المرادي، مو مواصل خشبنا في ذنك الابراج. والله يا عم حقكم ذنك الابراج ما لهن شوفة. زين قلتوا على ذن وسويتي. خليها شباب شوية الصك على ما الصك وارجع لكم شباب. شباب هسه جمدت الطاسة ايش تلاحظون شباب، راح ابدي شيل اسحبها ثبت بيها البرج. طبعا راح اثبت منها الزاوية هاي شباب، تلاحظون وياي خليته شوية خفيف حتى شيني يكمش. بعد ما يتهزز شباب. هم نخلي لنا شوية شباب. هذا بعد ما عليه، تلاحظون شباب بعد ما عليه الجص كلش قوي شباب. خل نثبت شباب، نخلي هنا ثبت هذا السيم. ما اريد الوخ الابراج. لاحظون شباب هذا الشيء، ما اريد قصدي يوصل على الخشب هذا الجديد حتى يظل حلو مرتب. طبعا شباب هذا عندنا زاد جص كمل بيه هاي كلها.
صك. كامش الموبايل يد بالموبايل ويد بالهذا بالجص. هذا بعد ما عليه عمر بعد. شباب تلاحظون هذا الشي؟ حبايب قلبي تنوعون هسه المكان هذا شلون نظفته. طبعا شباب بين طائرات من الساعة لحد الان خطيت عبارة راح افكلهن الطيور انتهن. حتى طاير لكم الطيور من جديد. اشوفكم مطيار الطيور يقولون الولد ما تطير هاي كبار طيور هيك. شوف الطاسة وين صارت ورا الباب يا الله. خلينا ذا نسلع ذا تعبان خطية صار لنا ساعة طائرات تشوفوهن. طبعا شباب تلاحظون هسه هذا المكان نظفته مو احسن من الساعة شباب كله كنسته. نوع شباب وعند هاي الطيرة اللي جاي حطيت لها هذا الفحل. هذا الفحل حطيت لها شباب. هاي الطيرة راح فحلها. سد الباب لا يطلعن. هذا المكان شباب نظفته تلاحظون شباب. هسه رجعت للخانات لازم اسوي الخانات حتى شين نطلع بيهن التور نعزلهن. طبعا هذا السقف مالت الخانات شباب. هذا السقف مالت الخانات تلاحظون شباب. راح اقصه من هنا حتى شنو يطلع عندي سقف كامل ونخليه هنا شباب. خليه هنا نطلع بيه ذني الزوج التور 3 ازواج يمكن لو زوجين نخليه بهاي الصفحة. وهذا الجص تونا سويناه شباب نثبت بيه البرج. وهذا كذلك شباب. هسه خليني ادق هذا السقف حتى ارجع لكم لان ما عندي واحد يصور لي حتى اشتغل قدام. السقف تلاحظون شباب دقيت لها الخشبة قصيتها دقيت هي. نرجع لكم من ورا شباب. شلون المكان هذا مو توب محصور معزول ظلت هاي شوي استغليتها خليت فيها الخانات شباب. هسه راح اطلع لزوجي هنا تور لو زوجين راح اذبن هنا لان عنده ذنه تطلع من جوان فرخات شباب. تلاحظون هذا الرمان باحمر وهاي التاره باصفر زوجها هذا. وذن شباب زوج 2 يدي بيضا. فراح اخليهن هنا انقلهن شباب. خليهن بهاي الخانه. هذا عنده 4 خانات راح ان شاء الله نطلع من جوان فرخات نزقق بهن. هسه نقلت التور منها خليتهن هنا طبعا زايفات نوعون شباب. زايفات هنا بس يردني بيضا. هم راح اجيب هنا سلال. هذا سله وهذا سله 4 سلال راح اجيب. راح اخلي شباب. هسه شلون راح اخذكم ذاك البرج حتى طاير لكم الحمام اكو كم مضغوط يطبون يعلقون يقولوا لي طيورك كبار ما تطير شباب. هسه ومع العلم ها شباب هوا هيك يعني هوا قوي والطيور بيها ما زاجه. وراح اطلع لكم الفحوله لطيرها ها. ويذن الطيور الجلدات راح اطيرها. وذن طيور غربان جايبين تدرون بيهن كل الزين وما زوجات كلهن. وراح اطلع من عندهن شباب ها واطير لكم اياهن قدامكم يقولون ما طلعتها الفحوله. راح انشها نشه واحده شباب. هاي الطيور شباب تقولون عليها ما تطير. وين المضغوطين اللي يشوفوها شلون طيور جديده ما زاوجه بعد هي. والهواء عالي. هاي راح تلوي غاد لي غاد تقلوب. غير انا ما فارغ لها يوميا اقتلها. هاي الطيور قدامكم انتو المضغوطين تقولون الطيور ما تطير. هاي شنو لعد شوفوا وين نزلت وطيور غربة يعني نوعوا لها شباب وين. وكلها قوم غادوا وياي الله وكيلكم كلها قوم غادوا وياي. نشيتها وما اهتم ولا اخاف. هاي هسه لو شوفوها كلها تطير لها. هذا نش وياي شوفوا وين نزلت الطيور شباب نوعوا. والله غاد كلها طيور كلها تطير الله وكيلكم. هذا ما تنطير وياي زبالة ابن زبالة.
هاي جت الطيور. شوف غاد نزلت شباب، تنوعوا اللي غاد نزلت. نوعوا لها هاي الطيور شباب، تقولون عليها ما تطير، وطيور هوا عالي وما زاوجة الطيور وطيرتها ما اخاف. شوفوها يا شباب، شوفوا مطيار. انا ابدا اطفر لها، بدت الوضعية تخوف. لا هاي جت ما عليها. هاي شباب جت الطيور قدامكم، هاي كل الطيور شباب. نوعوا لها. هؤلاء تقولون مضغوطين، تقولون عليها ما تطير. هاي العشنة هاي بالجو ترست الجو. شوفوها هاي لا كاتلة ولا فارغة لها بسبب اللي قاعد اشتغل بالابراج. نوعوا لها الطيور تقولون ما تطير، والهواء عالي وطيرتها وما زاوجة. انا صراحة سد التصوير لان بدي انزلها. يلا يا شباب تحياتنا للجميع، اللي ما مشترك بالقناة اشترك بالقناة. يلا في امان الله شباب. هاي الطيور.